ديالي. اليوم في الفطور ديالي ديال الايام البيض. اليوم درت الخضرة، سلقتها، شرملتها شوية التحميره، شوية الكمون، شوية البزار، الثومه، وهذا الفول ديالنا حتى هو شرملته، حتى هو درت له التشرميله بحال ديال الحوت، فلفله ديك الحارة، التحميره، البزار، الزيت البلدية، الثومه، الربيع. هذا الفول، هذا فول شديته وسلقته، درت شوية ديال الحامض في الماء وشوية ديال الملح وسلقته، وملي سلقته صفيته وعاد شرملته، درت المقله وشرملته. شوف ها هو قدمته معاكم. هذا الحوت هذا هو الروبيو، هو قدمته معاكم قبيلة، ها هو درته في فنتو في هذاك الطحين complet، ودرت فيه حتى هو العطريه. وهذا هو فطورنا معاكم اخوتي، وتابعوني وعاونوني، الله يجعل سيد ربي يكون عوينكم، والله يعطيكم النجاح في وليداتكم، في صحتكم، في حياتكم. ديروا لي abonner وديروا لي like وعاونوني وتابعوني اخوتي، وشيروا الفيديو لاخوتكم، لحبابكم، لصحابكم، وليا البنات، الميمات، اختهم، اخوتي، بنات ورجال وعيالات وميمات، كلهم كنحبكم وكنبغيكم وكنموت عليكم، وانتم داخل خارج الوطن وداخل الوطن، وكنحبكم وكنبغيكم، ومرحبا بكم في بلادكم. وراه قربت تجيو للبلاد، مرحبا وسهلا. المتابعين ديالي، اليوم مشيت للسوق والسردين ديال عندنا حنا 20 درهم. اليوم جبت الروبيو، نقيته، ما باش ما نعطيش لكم فيديو. درت فيه الكمون، الربيع، داك القزبر يابس، درت فيه شوية البزار، شوية الملحة، ودرت فيه شوية التحميره. ودابا غنفندو بهذا الطحين ال complet، ها غنديرو بال complet وغادي نقليه صافي. ها انتم عاد الطحين ال complet، ها السميته التشيشه ديالو، غادي نقليه صافي.